طالبا ان شاء الله تكونوا بصحه جيده. مرحبا بكم في الدروس الجامعيه. في هذا الفيديو ان شاء الله اون فا تريتي ان اكزامان تري امبورطون في الموديل ديال لوبتيك فيزيك. دونك ركز معايا مزيان باش يجيك ان شاء الله تري فاسيل. اكزامان لوبتيك فيزيك. اون اوند ميكانيك مونوكروماتيك. عندنا واحد لوند ميكانيك مونوكروماتيك دو فريكونس. هاد لوند عندها واحد لا فريكونس، عندها واحد التردد اللي هو 5 هرتز. سي تري بيان. اي ريبريزونتي ان بوين ام. عندنا واحد لو بوين في ليسباس. Voilà, donc les coordonnées le homa x, y, z, très bien. Et un instant t par l'expression complexe. D'abord, cette l'onde, une onde, il y a mécanique. C'est très bien. Dans la fréquence 5 Hz, cette l'onde, la transformation de la fonction de psi bar, voilà, égale à l'amplitude de a exponentielle j oméga de t n'appris la fonction phi de r. D'accord? C'est très bien. Donc, cette l'onde mécanique, la fonction de là, d'accord? C'est très bien. Voilà, avec r, donc, qui est le vecteur position au point m, c'est très bien. X, y, z, les coordonnées de là, on a x, y, z. C'est très bien. La première question, quelle est la nature de surface de l'onde lorsque la fonction phi de r égale quoi? Égale 3x plus 4y plus 5z. D'accord? Donc la première question, خاصنا نتعرفوا يعني النوع ديال لا سورفاس لوند. واش عندنا لا سورفاس يعني لوند بلان ou bien la surface londe sphérique, etc. La deuxième question, calculer le nombre d'ondes puis la longueur d'onde. C'est-à-dire quoi le nombre d'ondes؟ يعني خصنا نحسبوا داك لو فيكتور ديال لو فيكتور دوند اللي هو ك، يعني غادي نحسبوا الموديل. سي تري بيان. كذلك لا لونغور دوند اللي هي لامدا. Voilà, on montre que psi bar satisfait l'équation delta psi, voilà, delta psi bar égale à 1 sur v au carré, la dérivée partielle de la fonction psi bar divisée par la dérivée partielle par rapport à t au carré. C'est très bien. On déduire la vitesse, d'accord? Donc on déduire la vitesse, c'est très bien. Voilà, on déduire la vitesse. يعني هاد لا كيسيون 3 يعني انطلاقا من هاد لا فونكسيون بسيدو بار. داكوغ انطلاقا من هاد لا فونكسيون بسيدو بار خاصنا نمونطريو هاد لا فونكسيون، يعني انطلاقا من هاد لا فونكسيون بسي بار. Quatrième question, donnez l'expression de cette même onde dans une direction normale à l'axe y. C'est-à-dire quoi? عندك le vecteur d'onde اللي هو k, le vecteur d'onde اللي هو k normal يعني perpendiculaire à l'axe y. عطاك هنايا θ égale 30 degrés avec l'axe OZ. D'accord? Donc هادشي ان شاء الله on va traiter يعني la réponse ديال l'examen. فوالا حاولوا نتوما يعني تفكروا في هذا الاكزامان. ابخي ان شاء الله نعملوا لا سوليسيون. دونك حاولوا نتوما تفكروا فيه وعطيوه شويه ديال الوقت، يعني ميم با واحد 30 مينوت. فوالا تفكروا فيه، من بعد ان شاء الله نشوفوا لا سوليسيون. Solution. C'est très bien. La première question, quelle est la nature de surface d'onde? Voilà, donc باش نعرفوا هاد la surface d'onde عندنا surface onde plan وعندنا surface londe sphérique. D'accord? Donc كيفاش غادي نعرف يعني لا سورفاس لوند بلون وكيفاش غادي نعرف بلي عندي لا سورفاس لوند سفيريك؟ توجور كنحسبوا هاد لا فونكسيون عندنا في دو ار اش كتساوي توجور ك فيكتور لوند اللي هي ك فوا فيكتور دو بوزيسيون. دونك هادي تري امبورطون. فيت اتونسيون، هادي راه توجور غادي نحتاجوها في هاد لوبتيك فيزيك، هاد لا فونكسيون. دونك فيت اتونسيون في هاد يعني هاد لا فونكسيون دائما غادي نحتاجوها في لوبتيك فيزيك. داكوغ؟ انطلاقا من هاد لا فونكسيون غادي نعرفوا واش عندي لا سورفاس لوند بلون يعني عندي لوند بلون ou bien سورفاس لوند سفيريك يعني عندي لوند سفيريك. دونك si la fonction phi de r égale k fois le vecteur de position égale une constante, d'accord? Et là, on a une constante qui est une surface londe plan. Si
phi de R égale par exemple يعني K fois R mais يعني différent مثلا en fonction de θ. D'accord, حسبنا مثلا هاد لا فونكسيون تلاقيناها en fonction de θ يعني كاين واحد الفاريابل. داكور يعني هاد لا فونكسيون il varie يعني كتغير. الوغ يعني في الحالة الثانية غادي يكون عندي لا سورفاس لوند مي سفيريك. مزيان. دونك في الحالة الأولى ملي كيكون عندي مثلا ملي كنحسب هاد لا فونكسيون كنتلاقاها كونستونت يعني ما تيكونش عندي الفاريابل يعني كونستونت يعني غير الاعداد اللي هما 3 4 5 اكسيتيرا. المهم يعني انطلاقا من هاد كا دونك هاد كا انطلاقا من هاد كا هو اللي كيحدد يعني واش عندي كونستونت ولا عندي فاريابل. داكور دونك الا كان هاد كا كونستونت كيكون عندي لا سورفاس لوند بلون. الا كان هاد كا اون فونكسيون مثلا واحد الفاريابل داكور في هاد الحاله تيكون عندي لا سورفاس لوند سفيريك. سي تري بيان. دونك كيفاش نتراسيو مثلا واحد لا سورفاس يعني مثلا واحد لوند بلون و لوند سفيريك. دونك عندي فيكتور نورمال ديال كا فوالا دونك هذا كيتسمى لو فيكتور لوند داكور سي تري بيان. عندي لاكس ايغريك مثلا عندي لاكس زد مثلا هذا هو لاكس زد سي تري بيان. باغ اكزومبل لاكس ايغريك l'axe Y خارج صافي دونك هذا هو l'axe Y سي تري بيان. دونك هذا هو لوريجين فوالا لوريجين. دونك الا بغينا نتراسيو واحد لا سورفاس لوند بلون دائما لا سورفاس لوند بلون تيكون بيربونديكوليير دائما تيكون بيربونديكوليير ا لو فيكتور دونك اللي هو فيكتور يعني لو فيكتور لوند اللي هو نورمال دونك تيكون بحال هكذا فوالا. يعني هاد لوند راه يعني il transféré d'accord sur هاد يعني هاد لو فيكتور نورمال اللي هو كا داكور سي تري بيان. دروكا الا كان عندنا مثلا لا سورفاس لوند سفيريك يعني كيفاش كنتراسيوها دائما لا سورفاس لوند سفيريك فوالا دونك كوم سا فوالا دونك بحال هاد الشكل تيكون دائما سفيريك باغ لا سورفاس لوند اللي هو كا داكور. دونك هادو هما يعني لا ريبريزونطاسيون ديال لا سورفاس لوند بلون او لا سورفاس لوند سفيريك. دابا خصنا يعني نبينوها يعني انطلاقا من هاد لا فونكسيون داكور فوالا.